ايا عريس استمع واصغي معايا اسمع يا علي تردش ولا عحدا ايا عريس استمع واصغي معايا جاي اليوم احكي لك حكايا وعندي فيه لك بعض الوصايا واسمع على لساني هالوصية الوصي قالوا لنك فهيم رجل عاقل قالوا لنك فهيم رجل عاقل ما بدك توصي ولا انت جاهل او قبل ما قالوا عنك كنت سائل انك مؤمن نفسك تقيي الله الله او لهذا استمع يا عريس مني اسمع بالوصايا جاي بارك لك وهني وكوني شاعر باسمك بغني رأيت انه من الواجب علي اي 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 ا الله ربك الوصي الأولى الله ربك طيعوا واهتدي وامشي بدربك وخلي دون بالإيمان قلبك عامر واذكروا صبحوا عشي الوصي الثاني طاه رسوله طيعوا واتبع نهجوا أصوله وصلوا عن نبي معنا وقوله محمد صفوته خير البري يا صلاة النبي اوفوا في الوصي الثالثية علي إمك الوصي الثالثية شهم إمك الحنون اللغلة من روحك ودمك أو لا تنسى بيوم هذا الحضن ضمك أو تحت أقدام هالجن العلي يا ما عليك طول الليل سهرت أو مشان تأكلك تعبت وشكيت أو يا ما زعلة عزعلك وفرحة أو يرض عليك دوما يا ابني الله الله الوصي الرابع يا شهم بيك اسمعي علي الوصي الرابع المحبوب بيك افخر باسمه بأهلك وحيك وإحسن حتى يحكوا الناس زيك بكا واخل في طول الناس غي وخامس وصي امشي في شور الكبير وخلوا ع بعض كلوبكم عطي طاوع الأكبر وظل اعطف ع الصغير وخلوا ع بعض كلوبكم ووحدة مصير الوفق فيه الرزق وصفات نية وخامس وصي واصل الأرحم خامس وصي واصل الأرحم من واصلوا بن جامد الأيام ومن قطع رحمه حكم نفسه عدام ومن ظلم يحذر دعوةه لي وسادس وصي وسادس وصي سابع وصي على عمامك والإخوال سابع وصي على عمامك والإخوال العم باقي عامد الأجيال وثلثينكم للمخوة للأمثال على المخوة لإحفظ والعمومية وهي يسمعها برضو وثامن وصي ثامن وصي للأمان أعطوك ثامن وصي للأمان أعطوك وأجمل هدي من البشر أهدوك حب النسب حب النسب حب النسب لو ما هما حبوك معطوك عرضة صون وهوية أتاسع وصي أتاسع وصي على الصاحب والصديق تاسع وصي على الصاحب والصديق ود الصديق البنفعك في يوم ضيق واحفظ رفيق الوفا بس هو الرفيق وخلي دائما نفسك وفي وعاشر وصي احفظ الجار الكريب عاشر وصي احفظ الجار الكريب وجار الجنوب وص النبي طاه الحبيب واحفظ لدار الجار في وقت المغيب دارك عن دمة غيب محمي واحدى عشر وصي تيضلك صدوك واحدى عشر وصي تيضلك صدوك مثل أبوك بالتجارة دير بالك واحدى عشر وصي تيضلك صدوك بالصدق تأخذ حق وبتعطي حقوق وبالصدق ع كل البشر بتفوق وبتعيش باطمئنة نكفي وآخر كلامي يا شهم مبروك أهلك معي وحبابك يهنوك ويدوم عزك ويدوم عزك ويدوم عزك يا ابن الملوك وإن شاء الله ترزك في بنين وبنات وتحيا حياتك بالرفائي أنا ما جيت أنا ما جيت هالساحة تبارك أنا ما جيت هالساحة تبارك ولكن جيت هالحفلي تبارك وأكرمني الحسد وأكرمني الحسد وأكرمني الحسد آية تبارك والمعوذتين مع أم الكتاب أعطيكم العافي وشكرا وبعد أم الكتاب ما فيش يحكي وحنو العريس